السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. عبالكم هذه السمانة نهارات شاب بزاف، شابين شابين شابين، profitez ال maximum وعيشوها ونعيشوها صح. اكيد كان اليوم العالمي للمرأة، صورت لكم شوية وين راحت ام خليل واحتفلت مع صحاباتها، وراني نصور لكم هنايا في ذو التحضيرات تاع كوكي اللي كانت وجدتهم، les commandes تاع عيد المرأة ثانيك. البنات كانوا مكوموندينها وبزاف صوالح. نتمنى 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 تكملوا معايا كامل la vidéo. بالمناسبة ثانيك نحيي ونرحب بكل اعضاء جدد اللي انضموا القناة ام خليل، نقول لهم مرحبا بكم والف الف مرحبا. الفيديو تاع اليوم هو عبارة نعطيكم ملخص باش هكذا تكملوا، ما عطيت بديتو قباله، المونتاج تاعو كان direct، يعني قلت لكم بديتو قباله نوري لكم كوكي واش راهي توجد. وهذه ثاني كانت commande تاع غلاف تاع مصحف، مصحف كبير، يعني كسيتو على المصحف تاعي جا كبير، وريتكم غير شوية خدمة متقونه، صوف الله الله شابه، الغلاف، la doublure، هذيك العفسة وين كي تقراي ديري تعلمي الصفحة تاعك، يعني الله يبارك يعطيك الصحة يعطيك الصحة، ما شاء الله ما شاء الله. فرحت به مولاتو وعجبها وكامل. وهنايا صورت لكم واحد النهار، يعني قبل عيد المرأة ب 2 jours هكذاك، رحت انا وما نقولهمش جاراتي وما نقولهمش صحاباتي، ونقول لهم خياتي، نقول لهم خياتي. رحنا طلينا على بنت جارتي اللي بنتها مسكينه انكسرت في رجلها. عيطوا لي قالوا لي ام خليل روحوا نطلوا ونشقوا هكا على بنتها. قلت لهم واش عليه، نكمل شغلي ونروح. كملت شغلي وكامل ورحنا قعدنا كما راكم تشوفوا قصارين على تحضيرات رمضان، لوجات التوجات تاع رمضان. كانت وحده قالت لي والله ماني عارفه كيفاش يسموها، normalement بنتها اسمها غزلان وقيل، قالت لي انا يمات غزلان قولي لنا على تحضيرات رمضان يا الحبيبة ويا العزيزة على قلبي. يعني تحضيرات رمضان بالنسبة لام خليل ماشي حاجة جديدة، رمضان ككل عام يجي نستقبلوه ان شاء الله بالفرح والسرور، نستقبلوه بالنقاء والنظافة وال nettoyage، نستقبلوه بالقلوب السليمة، نستقبلوه بقراءة القران، نصفوا نيتنا ونوجدوا الاحاسيس الطيبة والرحمات، ونوجدوا هذوك كما يقولوا ذوك الروحانيات في ديارنا وكامل هكذا نستقبلوه بهذاك الشيء. يعني كرمضان ماشي غير غسيل ونقاء وكامل، على بالي باش هكذا في رمضان ما نقعدوش غير نحكوا ونقوا، هي الخدمة كاينه وتكون والله يا البنات غير كاينه وتكون. قعدنا هكذا مقصرين عند جارتي ونحكوا على زمان كيفاش كنا نوجدوا، كيفاش كانوا مالينا واش يطيبوا، كانوا يا لو كان يطيبوا هكا شريبه جواز simple les boules ولا دجاج ولا فرحانين به والدنيا، mais ما كانش كاين هذا ال partage وهذا الستوريات والدنيا، كاين الناس اللي عندهم كاين اللي ما عندهمش، يعني كنراعوا شعور الناس اللي تتفرج. ماذا بكم نقصوا شوية صور و partage تاع الموائد رمضان في هذا رمضان. المهم والاهم الحق عيد المراة، والله يا البنات ما كنت حاسبته ولا كنت عارفاته ولا كنت مطلعت له حسابه، حتى ثاني عيطوا لي هذو خياتي ولا جاراتي اللي نحبهم ونموت عليهم، ام خليل اليوم عندنا حفلة في صاله تاع sport تاع نساء هنا في سيدي راشد، الى تروحي نحضروا ونضحكوا ونقصروا ونستقهوا ونشربوا لاتاي والدنيا، ديري لنا شوية بريوش. كنت درت لهم هذاك البريوش اللي شفتوه، بريوش ام خليل والعالمية. هيه من بعد يا ام خليل واش كاين؟ ما كان والو، يعني رحنا وبدلنا وماكيينا ووجدنا روحنا وسكينيه نملة، سكينيه نملة. رحت انا وجاراتي الله الله كامل انانيش شبات الله يبارك عليهم، واش لقينا؟ الخير والخمير، صالة معمرة بنساء طوابل الدنيا. كانت ال coach جابت هذه، normalement ال coach لما كنتش غلطه والله ما نعرف شكون جاب هذه la tarte بمناسبة عيد المرأة. وكانت ثانيك عندنا هنايا صديقتنا نورا اللي عيد ميلادها تصادف مع le 8 مارس، جابوا هذو les tartelettes au citron. كاين. كاين اكل صحي هنا، حلويات صحية مخدومة كيما هذا ال brioche، لا لا الكيك، لا لا موسكوتشو. كاين اللي مخدوم بالدقيق الشعير ولا ما على باليش. كاين واحد الكاطو ثاني قالت لك في بلاصة السكر وكامل داروا فاكهه، يعني ك banane وكامل، ينقصوا السكر لانهم هما رياضيات راهم يديروا في ال sport وكامل، يعني باش ما ياكلوش السكريات بزاف. وهذا الطورنو، حلوة الطورنو ولا حلوة الطوابع، مخدومة قالت لي بالدقيق، قالت لي في بلاصة الفارينه الدقيق الابيض نديرو الدقيق الصحي، داروه كيما هكاك. وهذو حلويات كامل مشكلة متنوعة كيما راكم تشوفوا. سييت نصور لكم شوية الاجواء. جابوا بزاف، جابوا كامل البنات اللي هنايا منخرطين في هذه الصاله، جابوا كامل القهوه، جابوا لاتاي وهذو الحلويات. بديت انا نصور والبنات يدو، جابوا السفنج، البغرير، العسيله سخونة الله الله. البغرير هذاك شهده، واش نقول لكم عليه، ما شاء الله ما شاء الله. يعني كامل الصوالح وجدوهم، les assiettes، الفناجل، الدنيا، يعني كانت قاعدة نسائية بامتياز. حكينا، قصرنا، داروا شوية موسيقى، ضحكوا. كانت وحده جابت ثاني هذو les mini بيتزا، شربوهم مع ال jus. وكما راكم تشوفوا التحضيرات على قدم وساق. نشكر كامل البنات اللي كانوا هنايا، كانوا بواحد الطاقة ايجابية، واحد الطاقة الله يبارك ما شاء الله عليهم. هذا المسكوتشو لكم تشوفوا فيه منا فيه الجوز واللوز، عجبني بزاف، كليت منه ما شاء الله عليه، ورانا نحطو وناكلو. كاين في واحد الوقيته والله غير نسيت روحي، قعدت انا قعدت في الطابله، درت كاساتي وقعدت نشرب، يعني كنسيت باش نصور. الموسيقى كنت حابة هكا نصور، لكن الموسيقى على بالي باللي ما يقبلهاش اليوتيوب. هذه هي، رانا في اخر نهارات، هذه كانت اخر جمعه لشهر شعبان. ان شاء الله رمضان يدخل علينا بالصحة والستر، نتلاقاو ان شاء الله في مواعيد اخرى ان شاء الله باذن الله، مانيش راح نغيب عليكم ان شاء الله. تحياتي من هذا المنبر لكل صديقاتي، لكل احبابي، لكل عائلة ام خليل. نقول لهم ان شاء الله يدخل علينا وعليكم رمضان بالصحة والستر. هنا كانوا البنات يقصروا، يحكوا لي كل وحده واش دارت، واش خملت، واش نقات، اللي نقات ال potager، اللي نقات الفرن تاعها وزهات، قالت لي كونست الكوزينة ما نعاودش نفتحها، اللي غسلت ال faïence، غسلوا الشواري، les stores. انا déjà هذا النهار، نهار ما قبل كنت غسلت كامل les stores تاوعي وكامل، ما بارطاجيتش معاكم هذاك الغسيل وكاع. الله غالب، يد هنا ويد لهي، والله عيينا هذو النهارات شقا، يعني ما حبش يخلص. فرحنا كي كملوا الاولاد بالنسبة للمتوسط والثانوي، كملوا الاختبارات، ان شاء الله العاقبة للابتدائي، وكامل كامل النجاح لوليداتنا ان شاء الله باذن الله. نوي نعست. المهم هنايا كانت هنا واحد الاخت ثانيك اي دير في العسيله للبغرير، مع تالي درنا البغرير ودرنا لاتاي وبسفنج ثانيك، ومن بعد نجيبو هذيك la tarte باش نديرو الاحتفالية ونديرو عيد ميلاد صديقتنا نورا. ايه نورا، ويا نورا كل عام وانت بخير، وكل عام وانت اجمل ام، كل عام وانت صديقه، وكل عام وانت اجمل تاع صح صديقه يا نورا. ربي يحفظك لاولادك ولزوجك ولعائلتك ان شاء الله يا ربي باذن الله. شوفوا ديك المسكوتشو كيفاش عالية وشويبه، الله الله. كانت قاعدة والله ما ننساها في حياتي، وفرحت كي بارطاجيت معاكم، فرحت كي صورت معاكم البنات. ان شاء الله يكون عجبكم الروتين تاع اليوم. وصديقتي هنايا راهي تشرب وتتمختر، الله الله. قلت لها ديري لاتاي بالنعناع، انا ما نحبوش بالنعناع. هذه هي. واش كنت راح نقول لكم، يعني الواحد يخرج ينحي على خاطره بالشي البسيط، الوحدة تخرج تقصر تنحي على خاطرها، تحكي مع صحاباتها، تنحي الغل والحقد من قلبها، تفاجي يعني الحاجة كل ما تكون positive اي راح تزيد فيها، وراح تزيد كما يقولوا تزيد في العمر. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا نورا. لو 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 لو. fait انا هكذا، انا هكا مهبوله، انا نحب ذو الاجواء تاع العيد ميلاد وتاع l'ambiance وتاع وين نروح نحط هذيك البصمة تاع الفرفاشه. يلا كل عام وانتم بخير، وكل عام وانتم اجمل سيدات العالم ان شاء الله باذن الله. كل عام وانتي اختي. نعايد على خياتي كامل، خياتي نقول لكم نحبكم، نموت عليكم، على جاراتي، على يما، على خالاتي، على كل من تعرف ام خليل، نقول لها كل عام وانتي بخير. وانتوما صديقاتي تاع sport نقول لكم كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم اجمل امهات واجمل صديقات واجمل نفس طيبة في هذا العالم. كوني انت الاقوى، وكوني انت الاجمل، وكوني انت اللي تصنعي الحدث، وكوني انت اللي تصنعي الابتسامة وين ما تكوني فراشه، وين ما تكوني فراشه، واللي يشوفك يتفرفش فيك. ايوه، اللي يشوفك يتفرفش فيك. يلا يلا، انا نقول لكم هنا الروتين تاعي خلاص. بقاو على خير، دمتم اوفياء لينا. ويلا اخر كلام، سلام. ربي يحفظكم ويخليكم عواشركم بالصحة والهنا. نتلاقاو ان شاء الله في رمضان اذا كتب ربي، نحط لكم ان شاء الله فيديو. يلا سلام.